يجيك رامي يا غافل. الو. خويا اهلا بيك، ça va؟ الحمد لله. هاكا ال chignon عندي خويا. مريقل. ما تخافش معلم، ال chignon عندي مريقل. ما تخافش، المهم هاكا ال chignon عندي هكا كيما وصيت. طيحتوهم سي جماعة. ال chignon عندي يا ولدي. شكون الجماعة؟ ديما ونحن مشينا نقبناها الحياة، فهمت، وهزينا الكاميرات ال surveillance، فهمتوا، الأمور منظمة. أما ال chignon عندي، أداة الجريمة عندي، ما تخافش. مريقل صاحبي. جوك أحلى جو. يا ولدي أمورنا باهية. إيه chignon أنا شنو نعمل له؟ تو نخبيه، فهمت، نغرقه في بير، شنو نعمل له؟ مرة تصرف فيه. نبيعه في موصف بيعي. يا ما سمعني. يا ولدي. كيفاش نحيهم البصمات؟ قالوا لي بالشوكولاتة يتنحاو بالحق. لا لا مش بالشوكولاتة. ما لا باش يتنحاو البصمات، خاطر ما عرفت. بالزبدة. باهي باهي OK، تنعمل له شوية زبدة ومعجون وشماية، فهمتوا، جو أحلى جو. أي ما سمعني تو كيفاش القسمة خويا؟ 50-50 هكا ولا؟ مريك. خاطر اغزر لي هما 50000 دينار، 50% معناها ناخو 10 ملايين هكاكا، ما هكاكا ولا صديقي؟ وصحابك الآخرين؟ لا ما انا وياك بركه باش نقسموا، ما تغيرناهم الاخرين سيبوهم مشاو وانتقلوا. واضح واضح. يا اخي شبيك يا محي الدين، شبيك ناسي يا اخي، ناسي تغيرناهم وطيشناهم الجماعه في الواد. يا اخي محي الدين معايا ولا انا غلط؟ لا لا محي الدين معاك. مراقل محي الدين خويا، وزر لي نقسموهم 50 هذوكم، فهمت، 50-50، انا 10 ملايين وانت هكا الباقي، فهمتني صديقي؟ واضح واضح. إيه المهم ال chignon تو واش عملنا فيه؟ ال chignon باش يبقى عندك هذاك. إيه انا خايف منه برجولية معلم، فهمت، خاف لا يتكلم ال chignon، تخيل يقر علينا ال chignon، تو واش عملنا وجا مليح؟ لا لا باس لا باس. ما يقرش علينا تقول انت؟ لا باس. مريقل صاحبي، المهم مغزل نتعدى ناخذ 10 ملايين، مريقل؟ مريقل. بيع صب لي دينار لايت عاش خويا. قدين مروك؟ قايد عندك، استنى قبل دينار لايت، نقاشي عندك 5 ملايين، فهمت، نحب نضرب صحاين عجة توا هكا مشخشخ، ندب العظمة. موجود موجود، مرحبا بخويا. مريقل صح، نجيب ال chignon ولا نجي وحدي؟ لا يجي وحدك عاد. كي نخليه في الدار خويا ما تعرفش عليه يمشي شي للمركز ولا حاجة ال chignon. لا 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 باس، امور كاين. يا دي انت ضامنو ال chignon؟ ال chignon خليه في الدار. ضامنو انت ال chignon؟ قول لي ضامنو، قول لي ضامنو. ضامنو ال chignon انت؟ امورك واضحه صاحبي، امورك واضحه. باهي اسمعني، توك الفلوس اللي خذيناهم نحن هما بو 50 كلهم، وقال لك فما فيهم اورورو معاهم، قداش عندنا اورورو؟ اورورو في البلديه. قداش عندنا اوروروات؟ 50. شنو 50 اورورو؟ حلوه 50 اورورو، باهي معلم، نجمو نحرقوا بهم للطليان. اما قبل ما نحرقوا للطليان نحب نقول لك حاجه صديقي. مرحبا. يجيك رامي يا غافل. مرحبا بخويا.